السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم في فيديو جديد. النهاردة هنعمل لكم ريفيو عن الأجهزة الكهربائية وبالأخص طبعا جهاز العروسة، وهنقول لكم إيه أهم حاجة العروسة بتحتاجها في المطبخ، بس الحاجات الأساسية. يعني في حاجات في الكهرباء كتير إحنا مش قايلينها، شايفينها من وجهة نظرنا إنها مش أساسية. أنا هقول لك الحاجة اللي أنت ممكن تستخدميها وما تستغنيش عنها خالص. وهنبدأ طبعا بأهم حاجة وهو الكيتشن أو مجموعة الكيتشن مع بعضه. ديت مهمة جدا طبعا، فيها الكبة بالخلاط بالحاجات دي كلها. بس أنا هقول لكم حاجة، يعني أنا عن طريق الاستخدام الشخصي في البيت، أنا ومراتي الكيتشن الكامل مش عملي قوي. بمعنى إيه؟ إن بيبقى كله متحمل على موتور واحد، فأنا بفضل بصراحة إن كل حاجة تبقى منفصلة عن بعضها. واحنا النهارده هنقول لكم المجموعه الاساسيه كلها، وبعد كده ممكن نقول لكم قطعه قطعه نشرحها لكم ان شاء الله. فاول حاجه هتبقى معانا مجموعه براون او مجموعه الكيتشن. تاني حاجه المهمه طبعا اللي ما نقدرش نستغنى اي بيت عنها دلوقتي الميكرويف. طبعا احنا جايبين ماركات مختلفه، وطبعا في ماركات حسب الاسعار، يعني في حاجات قليله كسعر، في حاجات عاليه طبعا، بس احنا جايبين مجموعه ماركات بنعرفك على الماركات كمان منها. احنا قلنا طبعا الكيتشن تحت براون، والميكرويف كنود. وفي حاجه، في ناس على طول دايما بتجيب الشوايه. يعني احنا جبنا الشوايه، انا بصراحه استخدمتها مرتين بس من ساعه ما اشتريناها. انا شايفها مش عمليه خالص، بس طبعا في ناس اساسيه او في عرايس اساسيه بتشتريها، فانا من وجهه نظري انا ما برجحهاش. طبعا احسن منها بكتير الدبل جريل دلوقتي، اللي هي الشوايه على البوتاجاز بس اللي هي بغطا، اللي هي الدبل اللي انتوا عارفينها طبعا كلكم. فانا شايفها مش عملي، بس طبعا ديت اساسيه بتقدري تجيبيها اذا كان هنا او بتجيبيها على البوتاجاز. وطبعا التوستر دلوقتي في ناس شايفاه مش اساسي، بس انا شايفه اساسي جدا، بيحلي طعم الاكل في حاجات كتير جدا. وبرده معانا خلاط كنود. خلاط كنود دوت عليه اختلاف من وجهة نظري. انا شايف الهاند بلندر اللي انا هقوله لكم بيغني عن الخلاط، بس في ناس ما بتستغناش عن الخلاط، او الخلاط ده حاجة اساسية برضه ترجع ليكي. وعندك ديت الكبة، دي كبة ميانتا، دي بروحين بموتور واحد باتنين روح. دي حلوة جدا طبعا للخضار للبصل للحاجات دي كلها، فديت حاجة اساسية سريعة في ايدك يعني. وعندنا كمان هنا مجموعة براون اللي هو الهاند بلندر. طبعا الهاند بلندر ديت بتبقى في الهاند بتاعتها اللي هي ديت بتبقى استانلس وبتبقى بلاستيك. طبعا الاستانلس بتبقى افضل، ان الاستانلس بتبقى سخن، ممكن تحطيها في الحاجات السخن. اما الفرق ما بينها وما بين البلاستيك ان البلاستيك بتبقى عصاير، بتبقى حاجات ساقعه، بس ما تحطهاش سخنه طبعا عشان ما تتفاعلش معاها، او لو درجه الحراره عاليه ممكن تسيح معاكي. وطبعا ديت بيبقى فيها بتاعه البيض، وبتبقى عندك الكبه الكبيره والكبه الصغيره. الكبه الكبيره ديت ممكن تفرم لحمه، يعني تقطع لك اللحمه ممكن تفرم، بس طبعا مش زي المفرمه بالظبط. فطبعا بتشيلي الموتور دوت وتحطيه هنا بتشغليها. وفي برضو اللي هي الكبه الصغيره دي ممكن تبقى خضار صغير، توم، الحاجات اللي هي ايه السريعه الصغيره. فدي الهاند بلندر ده مهم جدا جدا جدا، وممكن يغنيك عن مجموعه حاجات، يغنيك عن الخلاط ويغنيكي عن المفرمه. بس انا شايف ان المفرمه اساسيه، على اساس ان ديت ممكن تقطع لك، بس تساعدك في التقطيع. وطبعا ديت بتعمل اشكال بقى للخضار الجزر، الحاجات ديت بتقطع لك باشكال بتبقى معاها شفرات كمان. وطبعا اهم حاجه دلوقتي، زمان ما كانتش مهمه بس دلوقتي العجان حاجه مهمه جدا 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 دلوقتي للعرايس بالذات. طبعا العرايس اللي هي بتحب المخبوزات او بتعمل المخبوزات في البيت، او العرايس الشاطره طبعا، بس اغلبهم لازم يجيبوا حتى لو ما بيعملش. دي انا شايفها مهمه جدا للست اللي بتشتغل. ديت مكنه رز. المكنه رز دي طبعا بتحطي مقاديرك وتحطي وبتسجلها بتايمر معين، وممكن تعمل مثلا انت بتيجي الساعه 1 تعمل لها تايمر انها تبدا مثلا الساعه 12:30 تيجي تلاقي الرز سخن. ديت المفرمه. طبعا المفرمه في البيت حاجه مهمه جدا. طبعا ساعات الجزارين اللي هم مش طبعا ما عندهمش ضمير يحطوا لك بقى شغط ويحطوا لك دهون مع الحاجات اللي انت بتفرميها، فدي لا لازم تبقى اساسيه عندك طبعا. دي ماركه صناي، واللي قبلها العجان ماركه هوم. نقول لكم الماركات برضه عشان تسمعوا عنها وتعرفوها. دي ماركات الموجوده في السوق عامه كلها. فالمفرمه دي طبعا كل ما زادت الوطات بتاعتها، كل ما زادت القوه بتاعتها، كل ما كانت افضل. ودوت مضرب بيض، يعني ده مضرب بيض لوحده، ده ممكن تستخدميه لوحده وممكن تستخدميه بالوعاء بتاعه. فديت مضرب بدل ما تجيبي لوحده، لا انا بفضل انك تجيبي الاثنين مع بعض تبقى افضل يعني.
وعندك ده الكاتل طبعا صناعي برضو، ده ما نستغناش عنه خالص. الكاتل موجود طبعا، في كاتل بايركس، في كاتل ستانلس، في كاتل بورسلين، ده بحسب الشكل بتاعك، بس انا بفضل الستانلس لان البايركس ممكن بيبقى شكله شيك جدا بس باي خبطه او اي وقع ممكن يقع منك. وعندك هنا عصارة البرتقال طبعا عشان الاطفال والشتاء بتحبوا عصير البرتقال، فطبعا مهمه جدا برضو. وعندي اهم حاجه بقى بالنسبه لي وبالنسبه لناس كتير، مكنه القهوه. مكنه القهوه دلوقتي انت لو ما دخلتيش بقى ممكن تطلعي من اول يوم، فديت حاجه مهمه جدا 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 لكل عروسه او كل عريس. وطبعا يعني دي لو اي عريس ما سالكيش عنها وقال لك انك ما جبتهاش، لا بصراحه ممكن يطلعك فيلم. انا عن نفسي لو كنت بتجوز دلوقتي، لا انا كنت لو ما جبتهاش انا كنت صراحه ممكن يعني اعمل مشكله. فديت فكره اساسيه كلها عن مجموعه الكهرباء الاساسيه من وجهه نظرنا، او الاساسيه عن طريق الاستخدام. يعني في ناس ممكن تكون عندها حاجات منهم مش اساسيه فممكن تشيلها، وممكن تحط حاجات تانية بالنسبه لها اساسيه، فدي بتبقى ترجع حسب الاحتياج من كل حاجه. يعني الكيتشن، الشوايه، التوستر، هاند بلندر، في منه انواع كتير، فبتفرق عن ايه. يعني انا لما اشتري وطات عاليه، الوطات العاليه تبقى قويه، بترجع ليك انت بقى في الفلوس. يعني في ماركات سعرها قليل، في ماركات سعرها كبير، فدي ترجع ليك انت في شراء الماركات. طبعا بعد كده هنقول لكم ريفيو نفسه كمان على ازاي بتستخدمي كل حاجه وايه افضل حاجه، وممكن نقول لكم منتج بمنتج. فان شاء الله يا رب الفيديو يكون نال عجبكم. ولو في اي حاجه انتوا شايفينها احنا ما حطيناش في الحاجات الاساسيه، يا ريت تكتبوها لنا في الكومنت. ولو حاجه انتوا شايفينها ان احنا حطيناها وهي مش اساسيه وما بتنفعكوش وحد جربها وشافها مش كويسه، يا ريت يقول لنا برده. شكرا ليكم. لو عجب الفيديو يا ريت دوس سبسكرايب، اشتراك في القناه، ودوس الجرس، وما تنسوش الكومنتات بتاعتكم ان شاء الله، وتقولوا لنا ايه الحاجات الاساسيه. شكرا ليكم، السلام عليكم.